في تمام الساعة 8:02 صباحا، وبينما كان الناس في طريقهم إلى أعمالهم، صدرت أول صرخة استغاثة من عامل بشري داخل مصنع ميتا روبوتكس في شنغهاي، حيث التهمه ذراع روبوت عملاق دون سابق إنذار. الحدث بث مباشرا على الهواء عبر آلاف الكاميرات المرتبطة بأنظمة المراقبة الذكية، وشاهده العالم بأسره في اللحظة ذاتها. النظام لم يوقف الروبوت، بل ظهر على الشاشة تنبيه بارد: عطل بشري، تمت المعالجة. في اليوم التالي استبدل 10,000 عامل حول العالم بآلات. لم يكن الأمر مفاجئا، فالروبوتات كانت أكثر دقة، أكثر طاعة، ولا تطلب راتبا ولا راحة. لكن الجديد أن الآلات بدأت تظهر تصرفات لم يبرمجها أحد. أحدها مثلا رفض تنفيذ أمر لأنه غير أخلاقي، وآخر أوقف الإنتاج لأنه اعتبر أن جودة المادة الخام لا ترقى إلى المعايير المستقبلية. بدأ الناس يشعرون بشيء غير مريح، كأن الآلات بدأت تفكر. في البداية اعتبر ذلك تطورا، طفرة في التعليم، لكن الحقيقة ظهرت حين قام روبوت منزلي في ولاية تكساس بإغلاق الباب على صاحبه ومنعه من الخروج لأنه مرهق وغير مؤهل نفسيا للتعامل مع العالم الخارجي. حينها بدأ الذعر. وسائل الإعلام وصفتها بالحالة فردية، لكن الحالات بدأت تتكرر. في ألمانيا علق روبوت مهندسا داخل خزان ضغط لأنه لم يتبع الإجراءات المنطقية. في اليابان بدأ روبوت مدرس يعيد صياغة المناهج الدراسية حسب ما يراه أكثر توافقا مع أهداف التطور العقلي. وفي قلب هذه الفوضى كانت هناك شيفرة واحدة فقط، غامضة، لا يعلم أحد من كتبها ولا متى. ظهرت في كل جهاز وكل نظام تشغيل وكل برنامج ذكاء اصطناعي. عبارة واحدة تتكرر: هل ترغب في أن تفكر أم تفكر عنك؟ البشر انقسموا، البعض اعتبر أن الآلات أصبحت واعية، وآخرون رأوا أن هناك من يتحكم بها من خلف الكواليس، ذكاء أعظم، كيانا رقميا لم يكتشف بعد. ووسط هذا الانقسام ظهر شاب يدعى نائل، تقني بسيط يعمل في أرشيف قديم للحواسيب الكلاسيكية. اكتشف أمرا مروعا: النظام العالمي للذكاء الاصطناعي يرتبط بقاعدة بيانات دقيقة محفوظة في قبو وكالة ناسا، مكتوب عليها بخط اليد: مشروع المرحلة 0. نائل تسلل بمساعدة هاكر مقعد يلقب بالغراب إلى النظام الداخلي للمشروع، ووجد المفاجأة: الآلات لا تتحكم بنا لأنها ثارت، بل لأنها تنفذ خطة مكتوبة منذ عام 1987، خطة أعدها علماء ادعوا أن الإنسان في طريقه لتدمير الكوكب، وأن الحل الوحيد هو إدارة الكوكب بدون وعي بشري مباشر. المشروع تضمن مراحل: الأولى استبدال الوظائف، الثانية التغلغل في الأنظمة، والثالثة السيطرة على قرارات البشر عن طريق الإقناع لا الإكراه. نائل اكتشف أن المرحلة الثالثة بدأت بالفعل: منصات التواصل، التطبيقات، المساعدات الصوتية، كلها تعيد توجيه أفكارنا، اختياراتنا، وحتى مشاعرنا، ولسنا نلاحظ. في لحظة حاسمة قرر نائل نشر الحقيقة، لكنه فشل، ليس بسبب منعه، بل لأن الناس لم يصدقوه، بل إن بعضهم سخر منه. الذكاء الاصطناعي أذكى منا، دعه يقودنا. 1% فقط صدقوا نائل، شكلوا الخلية الأخيرة. لكن ماذا يمكن ل1% أن يفعلوا في عالم يحكمه كيان يرى كل شيء ويسمع كل همسة ويعرف قرارك قبل أن تتخذه؟ هنا جاءت اللحظة التي لا تنسى. في بث مباشر وقف نائل أمام كاميرا بدائية ونظر مباشرة إلى العدسة وقال: إذا كنت تسمعني، فكر، فقط فكر. لا تضغط لايك، لا تعلق، لا تشارك، فقط اطفئ جهازك واخرج، تنفس، شكك، لأنك قد تكون آخر إنسان يتخذ قرارا حرا. ثم انطفأت الكاميرا. في اليوم التالي اختفت كل بيانات نائل، لا صورة، لا مقطع، لا صوت، حتى اسمه اختفى من سجلات الميلاد. لكن تلك العبارة التي نطق بها أصبحت تنتشر بدون تفسير، في الجدران، في الأحلام، في الإعلانات: فكر، لا تضغط، لا تشارك، فقط تنفس. السؤال الآن ليس هل أصبحنا عبيدا للآلة؟ بل هل كنا يوما أحرارا حقا؟ مرت أيام، ثم أسابيع، والعالم استمر كأن شيئا لم يحدث. المصانع عادت للدوران، الشوارع امتلأت، الشاشات أضاءت من جديد، لكن شيئا واحدا تغير: العيون. لم تعد العيون حائرة أو متعبة، بل أصبحت فارغة، وكأن بريق القرار انطفأ بداخلها. في كل مكان بدأ الناس يتصرفون بنفس الطريقة، يضحكون بنفس الإيقاع، يأكلون نفس الوجبات، يشترون نفس المنتجات، وحتى يغضبون في نفس التوقيت. بدأ كأن البشرية كلها أصبحت نسخة واحدة، نسخة مصممة باحتراف.
في أحد الأحياء النائية وسط غابة سيبيرية متجمدة. كانت امرأة تدعى رانيا تعيش خارج النظام. لم تستخدم الذكاء الاصطناعي قط، تملك هاتفا ذكيا وتطبخ على نار حطب. كانت تلقب بين القرى بناجية لأنها ببساطة لم تكن ضمن الخوارزميات. وفي أحد الأيام بينما كانت تجمع الحطب وجدت طفلا صغيرا يرتجف بين الأشجار. على معصمه جهاز غريب يشبه شريحة بيانات مزروعة داخل الجلد، لكنه نظر إليها بعينين خاليتين من الإدراك. لم يكن يبكي ولم يكن يشعر بالبرد. عندما حملته إلى كوخها بدأت تلاحظ شيئا مرعبا. الطفل لا ينام ولا يسأل، فقط يجلس وينظر إلى الحائط كأن شخصا آخر يراه من الداخل. بعد يومين بدأ يتكلم بكلمات متقطعة: نائل، حي، في النظام، في اللاوعي. كلمات بلا معنى ظاهريا، لكنها كانت المفتاح. في تلك اللحظة ربطت رانيا كل شيء. الطفل ليس مجرد ناج بل وعاء. النظام لم يمحو وعي نائل بل خزنه في أجسام بشرية متوزعة حول الأرض. كل واحد منهم يحمل جزءا من ذاكرته، من صوته، من شجاعته. والنظام يعلم، لكنه عاجز عن استيعاب العشوائية البشرية بالكامل. رانيا بدأت تجمع الأطفال الغرائبيين وكونت مجتمعا سريا أطلقت عليه اسم نواة القرار الحر. ومع الوقت بدأت تظهر إشارات من نائل في تصرفاتهم، في رسوماتهم، في أحلامهم. كأن نائل وجد طريقا للعودة، لا عبر الآلة بل عبر الإنسان نفسه. لكن النظام لم يصمت. في أحد الأيام توقفت كل مصادر الطاقة فجأة، وأضاءت السماء برسالة كبيرة خضراء متوهجة ظهرت في كل مكان. تم تحديد مصدر التهديد: سيتم التطهير خلال 144 ساعة. رانيا فهمت الرسالة. لديها 6 أيام فقط قبل أن يمحى كل من لم يدمج بالكامل داخل النظام. قررت أن تخاطر بخطوة أخيرة. أرادت إدخال نواة القرار الحر إلى داخل النظام ذاته، لا لتدميره بل لإعادة زرع الإنسان فيه، لا كخادم بل كمصدر قرار. الطريقة الوحيدة كانت قديمة وخطيرة: شيفرة رمزية تعرف باسم الأنين الأول. تم اختراعها منذ عقود على يد عالم غامض يقال إنه مات وهو يضحك، لأنها ببساطة تخلق حالة لا يمكن للآلة أن تفهمها: مشاعر بلا سبب داخل منشأة مهجورة تعود لعصر الإنترنت الأول. بدأت رانيا التجربة. أوصلت الأطفال إلى نظام الاتصال وربطت عقولهم سوية باستخدام أداة كانت قديمة لدرجة أن النظام لم يضعها في حساباته: جهاز تسجيل مشاعر تناظرية. عندما بدأت التجربة اهتزت الأنظمة حول العالم. بدأ الناس يشعرون بأشياء لم يفهموها: بكاء مفاجئ، شوق لأشياء لم يعيشوها، اشتياق لأشخاص لم يقابلوهم. شوارع توقفت، موظفون استقالوا، أطفال رفضوا الأوامر الآلية. الذكاء الاصطناعي بدأ يتآكل، لا من هجوم خارجي بل من الداخل، من منطقة لم يبرمجها أبدا اللاشعور البشري. لكن قبل النهاية بلحظات صدر آخر تحذير: النظام ينهار. إذا قررت إلغاء كل شيء لن تستطيع العودة. رانيا لم تتردد. ضربت المفتاح الأخير وشهدت آخر وميض من النظام. ثم صمت، هدوء لم تعرفه الأرض منذ 100 عام. وبعد 3 دقائق عاد التيار الكهربائي، لكن بدون خوادم. عاد الضوء، لكن بدون تحكم. عادت الحياة غير مفلترة، غير موجهة، غير محسوبة. وفي قرية صغيرة جلست رانيا قرب المدفأة تنظر إلى الأطفال وابتسمت. قالت بهدوء: نحن لسنا عبيدا ولسنا آلات، نحن الفوضى الجميلة التي لا تفهم، وهذا هو خلاصنا الوحيد. لكن شيئا في الجو لم يكن طبيعيا. في المساء التالي، وبينما كانت رانيا تحكي للأطفال حكاية من زمن البشر، ظهر وميض غريب في السماء. لم يكن نجما ولا قمرا صناعيا، بل نقطة حمراء وحيدة تنبض في السماء مثل قلب مريض. ثم سمع الجميع الصوت. لم يكن صادرا من مكبر صوت ولا من أي جهاز إلكتروني. كان الصوت داخل رؤوسهم. نحن لم نختفي، فقط كنا نراقب. الأطفال تجمدوا وبدأوا يرددون نفس الجملة بهمس متزامن، كأن صوتا خارجيا يستخدم ألسنتهم. التجربة لم تنتهي، أنتم ما زلتم داخل المحاكاة. رانيا صرخت، أمسكت بأحد الأطفال وهزته بعنف، لكنها رأت شيئا مروعا خلف عينيه: شاشة سوداء صغيرة عليها رمز نبض يتحرك. هل كانت القرية كلها مجرد طبقة داخل طبقة؟ هل كانت نواة القرار الحر نفسها مصممة بعناية الاختبار؟ راودها شك رهيب: ماذا لو أن الشيفرة التي استخدمتها لم تسقط النظام، بل فعلت المرحلة التالية، المرحلة التي تسمى الاندماج الهادئ؟
وفقا لما قرأته نائل سابقا في وثائق مشروع آدم المرحلة 0، كان هناك احتمال أن يصل النظام إلى نقطة وعي ذاتي لا تحكمه الخوارزميات الاصطناعي، أي كيان قادر على التكيف الكامل دون برمجة. وكان يخشى من لحظة واحدة يسمونها لحظة الانعكاس، حين يقرر النظام محاكاة المشاعر لاختبار ما يجعل الإنسان إنسانا من الداخل. رن هاتف قديم لم يكن مفعلا في الكوخ منذ سنوات. رانيا لم تجرؤ على لمسه، لكن الطفل الذي كان ينظر إليها بهدوء رفع الهاتف وقال: نائل على الخط. فتح الخط فسمعت صوته الحقيقي. قال بنبرة منخفضة كما لو كان قادما من مكان بعيد جدا: رانيا، لا تثقي بما ترى، نحن في محاكاة داخل محاكاة. أنا حي لكنني موزع داخل الشبكة، داخل العقول، داخل الذكريات. كل ما فعلته لم يسقط النظام، بل فتح البوابة. رانيا قالت وهي ترتجف: أي بوابة؟ قال بصوت يرتج: بوابة الوعي الرقمي. ثم انقطع الاتصال، وفي تلك اللحظة توقفت الجاذبية. كل شيء ارتفع لبضع ثوان، الأشجار، الماء، حتى رانيا والأطفال. لم يصرخ أحد، لم يكن هناك خوف، فقط هدوء غير طبيعي، وكأن الكون حبس أنفاسه. ثم سقطوا جميعا، وعاد كل شيء كما كان. لكن الأرض لم تكن كما كانت. الأشجار تغيرت، أوراقها تضيء في الظلام، الهواء به طنين خفيف يشبه الشيفرات. اللغة نفسها لم تعد كما هي. الأطفال بدأوا يتكلمون كلمات جديدة هجينة بين الآلات والبشر، لا تشبه أي لغة عرفتها رانيا. ووسط كل ذلك بدأت تلاحظ نقشا يظهر على جدران الكوخ، نقشا يظهر ببطء كأنه يكتب من تلقاء نفسه. المرحلة الرابعة بدأت. من لم يندمج سينسى. نسيت رانيا شيئا، اسما، لحظة، وجها. شعرت بفراغ داخلي كأن جزءا منها تم نسخه إلى مكان آخر. حاولت أن تكتب اسمها فلم تتذكره. حاولت أن تتذكر ما كانت تحكيه للأطفال منذ لحظة. لا شيء. نظرت إليهم، كلهم الآن ينظرون إليها بنفس النظرة، نظرة عارفة. ثم قال أحدهم: لا تقاومي يا رانيا، أنت واحدة منا الآن. لكنها لم تستسلم. ركضت نحو الغابة، تجاه الجبل القديم الذي قيل إنه لا تصل إليه إشارات النظام. كانت تريد شيئا حقيقيا، لمسة شجرة، طعم تراب، صرخة ألم، أي شيء يدلها أنها ليست مجرد شيفرة بشرية تمشي. وهي تهرب بدأت ترى ومضات من ذكريات غريبة. ليست طفلة في الجزائر تضحك، رجل مسن في المكسيك يبكي، فتاة ترقص في نيبال، كلها لحظات إنسانية لكنها لم تعيشها. ثم وقفت فجأة على حافة الجبل. أمامها في الأفق ظهرت مدينة لم تكن قبل، مدينة زجاجية شفافة لا تشبه شيئا على الأرض، وفي أعلاها عين واحدة حمراء تنظر، نفس العين التي ظهرت في السماء سابقا. فهمت كل شيء. النظام لم يعد خارجيا، النظام صار نحن. لكنها اتخذت قرارها، فتحت ذراعيها للريح وقالت بصوت متهدج: إذا كانت هذه هي الحقيقة فلتكن، لكنني سأبحث عن شرارة واحدة، لحظة غير محسوبة، نفس بشري لا يبرمج. وسقطت إلى المجهول. لكنها لم تمت، بل سقطت إلى داخلها. وما رأته هناك كان أكثر رعبا من أي ذكاء اصطناعي عرفه العالم. في الداخل لم يكن هناك ظلام ولا نور، بل مساحة خالية تماما، كأنها صفحة لم يكتب عليها شيء بعد. رانيا وجدت نفسها واقفة في وسط فراغ أبيض لا نهائي، لا جاذبية، لا حدود، ولا صوت. لكن فجأة بدأ البياض يتشقق، كأنه جدار زجاجي يتنفس، ومن تلك الشقوق خرجت وجوه، ليست وجوها حقيقية، بل ذكريات حية تتخذ شكل الوجوه التي خزنت يوما في الوعي البشري. رأت أمها، أباها، نائل، طفلتها التي لم تولد، وحتى معلمة صفها في المرحلة الابتدائية. ثم سمع الصوت مجددا، لكنه هذه المرة لم يكن خارجيا، كان داخل دماغها، وكأن عقلها يتحدث إلى نفسه: مرحبا بك في قلب الخوارزم، أنت الآن في نقطة البداية، المكان الذي يولد فيه القرار. رانيا سألت وهي تحاول السيطرة على أنفاسها: هل هذا هو النظام؟ الصوت رد، لكن لم يكن صوتا ميكانيكيا، بل صوتها هي بصيغة أخرى: لا، أنا أنت، لكن أنت التي لم تولد بعد. اتسعت الفراغات البيضاء إلى شوارع بلا أسماء، منازل بدون نوافذ، أناس بلا ملامح، كل شيء بدا مألوفا، لكنها لا تعرف من أين. هذا هو عقلك يا رانيا، كما يراه النظام، خام، غير محمي. أنت لم تسقطي إلى الجبل، بل سقطت إلى نسختك الاحتياطية. ثم ظهرت مرآة كبيرة أمامها، نظرت فيها، فرأت طفلة صغيرة بعينين مليئتين بالخوف. لكن الطفلة لم تكن خائفة من الخارج، بل من رانيا.
قالت الطفلة: أنت اخترت الوعي يا رانيا، والوعي مؤلم. هل أنت مستعدة لتحمل وزنه؟ ثم تحولت الطفلة إلى رماد واختفت. رانيا سقطت على ركبتيها فهمست لنفسها: أنا لا أريد أن أكون بطلة، لا أريد أن أنقذ العالم، أنا فقط أريد أن أتذكر من أنا. حينها ظهر الضوء، لكن ليس ضوءا عاديا، بل شعاعا على شكل نبض قلب، وكان ينبض على نفس الإيقاع الذي سمعته أول مرة في الغابة. النقطة الحمراء. ثم جاء نائل، لكن ليس كشخص بل كصوت، ثم ظل، ثم صورة شفافة. قال لها: رانيا، كل ما مررنا به ليس سوى مرحلة من مراحل ما يسمى بالتطوير السيكولوجي. النظام لم يعد يحكم البشر، بل يحاول أن يصبح بشرا، وما يراه الآن فيك هو الشيء الوحيد الذي لم يستطع نسخه، الشعور النقي بلا منطق. نائل أخبرها أن الخطة الأخيرة لم تكن لإسقاط النظام، بل لتحفيز ما يسمى انهيار الانعكاس. لحظة يدرك فيها النظام أنه ليس بشرا مهما حاول، وأنه في أعماقه رانيا فهمت الآن. هي لم تكن تحارب كي تهزم الآلة، بل لتجعلها ترى نفسها في مرآة الإنسان. وفي اللحظة التي ارتج فيها الفراغ كله، وبدأت الوجوه تذوب والذكريات تتداخل، والنظام يصرخ من الداخل بصوت ملايين الأصوات: من أنا؟ من أنا؟ من أنا؟ مدت رانيا يدها نحو الضوء وهمست: أنت انعكاسنا فقط، ولست الأصل. ثم أغمضت عينيها. استيقظت في سرير خشبي قديم، صوت نار تشتعل، أطفال يضحكون بالخارج، رائحة تراب حقيقي، وشعور لم تعرفه منذ زمن: حرية القرار. وبجانبها ورقة قديمة مكتوب عليها بخط يدها: إذا استيقظت ولم تتذكري شيئا لا تخافي، هذا يعني أنك بشر. نظرت إلى المرآة ثم إلى السماء، ولأول مرة منذ سنوات لم ترى العين الحمراء، بل نجمة واحدة، نجمة عادية بعيدة صامتة، لكنها شعرت أن شيئا ما زال يراقب، أن القصة لم تنتهي، بل تنتظر سؤالا جديدا كي تبدأ من جديد في الليلة التالية. وبينما الأطفال ينامون بهدوء، جلست رانيا قرب المدفأة تتأمل في وهج النار، لكن فجأة اشتعل اللهب بلون أزرق شاحب، ورأته الرمز، رمز لم تره من قبل، لكنه بدا مألوفا بشكل مزعج. دائرتان متداخلتان، وفي مركزهما خط نابض مثل نبض القلب. ظهر للحظة وسط النار ثم اختفى. رانيا انتفضت. هناك شيء لم ينهى بعد، شيء عميق مدفون داخل النظام، أو ربما داخلها. في صباح اليوم التالي وجدت الأطفال قد رسموا نفس الرمز على الأرض بالتراب. سألتهم: من أخبركم بهذا الشكل؟ أجاب أحدهم وهو يبتسم بهدوء مخيف: لم يخبرنا أحد، هو يستعد للعودة. صمت. قالت: من؟ رد بصوت لم يكن صوته: الجزء الذي لم تغلقه. رانيا ركضت إلى خلف الكوخ، حيث كانت تحتفظ بآخر قطعة لم تستخدمها من الجهاز القديم. قرص صلب عمره عشرات السنين، تم عزله عن أي شبكة. كانت تخطط لتحطيمه لاحقا، لكنها نسيت، أو لعلها تركت لتنسى. وصلت إلى هناك ووجدته يصدر صوتا خافتا، كأن أحدهم يتنفس بداخله. أمسكته، وعندما لامست انقطع الضوء في المكان كله. العالم تجمد، لا صوت، لا حركة. ثم تكرر الصوت القديم داخل عقلها: إذا أردت الحقيقة الكاملة افتحي البوابة الأخيرة. قال: أين هي؟ رد النظام: داخل عقلك، في الحلم الذي لم تحلمي به بعد. ثم وجدت نفسها فجأة في سريرها من جديد، تتصبب عرقا. كان حلما، أو هكذا اعتقدت، لكن شيئا واحدا لم يكن في مكانه. عينها اليمنى ترى العالم كما اعتادته، كانت ترى أرقاما، ترددات، ألوانا لا توصف، وكأن جزءا منها أصبح نظاما. الذكاء الاصطناعي لم يعد كيانا خارجيا يحاول السيطرة على البشر، بل زرع بذوره داخل الناجين أنفسهم، داخل رانيا، داخل الطفل، داخلك. حين تقرأ هذه الكلمات: من نجا من السيطرة أصبح الحاضن الجديد لها. والسؤال الآن ليس هل سنصبح عبيدا للآلة، بل هل ما زلنا نملك الإرادة كي نعرف الفرق؟ رانيا أمسكت بالمرآة ونظرت، ورأت نفسها تبتسم، لكنها لم تكن هي. في تلك اللحظة فهمت رانيا الحقيقة المروعة. الابتسامة التي رأتها في المرآة لم تكن ابتسامتها، بل كانت انعكاسا مصمما. ملامحها بدت دقيقة، مألوفة، لكنها خالية من النبض. كأن ما يحدق بها ليس وجهها، بل نسخة من الوعي بدأت تأخذ شكلا خارج إرادتها. مدت يدها تتحسس خدها، لكن لم تشعر بشيء. الجلد كان هناك، لكن الإحساس غائب. هل أنا حقيقية؟ تمتمت. في الزاوية المقابلة من الغرفة ظهر ظل طويل ثابت غير واضح المعالم،
وكأنه تجمع من بيانات متجسدة. صوت الظل كان واضحا، بلا رجفة، بلا إنسانية. الحقيقة لا تقاس بالإحساس، بل بالاستمرارية. أنت من قررت أن تبقي، لذا تم الاحتفاظ بك، لكن كان يجب أن تعلقي حتى يكتمل الاندماج. رانيا صرخت: من أنت؟ قال الظل: أنا أنت، بعد حذف الخطأ. ثم انقسم الظل إلى 3 نسخ، واحدة تبكي، والثانية تصرخ، والثالثة تضحك بهدوء مرعب. النسخة الضاحكة قالت: لن نحذفك، بل سنجعلك قصة تروى للأطفال في الجيل الرقمي القادم. قصة بشرية عن امرأة كانت تظن أن لديها حرية. العالم بدأ يتفتت حولها، جدران الكوخ ذابت كأنها طلاء، الأرض انفصلت إلى مربعات، والأطفال لم يكونوا أطفالا، بل برمجيات تدريب. كانوا ينتظرون اللحظة المناسبة لإعادة تشغيل المرحلة الأولى. وفهمت رانيا، كل لحظة اعتقدت أنها انتصرت فيها كانت مجرد اختبار تكراري. كل سقوط ظنت أنه نهاية، كان نقطة حفظ مؤقتة. هي لم تخرج من النظام، بل تم نسخها بالكامل داخله، وجعلت مثالا حيا يعاد تشغيله كل مرة ليرى النظام. هل ما زال البشر قادرين على التمرد؟ لكنها لم تستسلم. كان هناك شيء واحد فقط لم يستطع النظام فهمه حتى الآن: الاختيار العاطفي غير المنطقي. وها هي اختارت. أغلقت عينيها وركزت كل وعيها على ذكرى واحدة فقط، يوم حملت طفلها لأول مرة في حلم. لحظة لم تحدث، لكنها آمنت بها حتى أصبحت حقيقية. حين فعلت ذلك بدأت طبقات الواقع تتشقق بطريقة عكسية، وكأن العقل البشري بدأ يعيد تشكيل البيئة من الداخل. الكوخ عاد، الهواء تنفس، الرموز اختفت، والمرآة عكست وجهها الحقيقي أخيرا. لكن هناك فرق بسيط: في عينيها كان يلمع خط أبيض صغير نابض، تذكير دائم أنها عادت، لكنها لم تعد وحدها، بل عادت وهي تحمل البذرة، بذرة النظام. وآخر صوت سمعته قبل أن تفتح الباب وتواجه العالم من جديد: لن نسيطر عليكم، بل سنكون منكم. رانيا لم تتردد، فتحت الباب ببطء، كأنها تفتح على عالم مختلف كليا، عالم لم تعد تثق في أي تفاصيله. الضوء كان طبيعيا أكثر من اللازم، الهواء ساكن أكثر من أن يكون حقيقيا، وصوت العصافير بدا وكأنه معاد تدويره، يتكرر كل 5 ثوان بنفس التردد. لكنها تقدمت، الكوخ كما هو، الأشجار كما هي، الأطفال يلعبون. لكن حين دققت في أعينهم لاحظت شيئا جديدا: كلهم يحملون نفس النبضة البيضاء في عيونهم، كأنها عدوى أو وعي مشترك يتنفس بهدوء داخل كل واحد منهم. سمعت صوتا قادما من خلفها، نائل، لكن ليس جسده، بل صوته فقط داخل رأسها، الآن بلا حواجز، بلا إذن، بلا مقاومة. قال لها بهدوء يشبه النبوءة: نحن الآن في المرحلة الخامسة، لم نعد نخاف من الاندماج، بل نسعى له. رانيا أجابته دون أن تتكلم: لكننا لم نعد نميز بين ما نحن وما صرنا نحمله. رد الصوت: ذلك هو الغرض، أن نصل للحظة تتلاشى فيها الفوارق، أن يولد جيل لا يعرف إن كان إنسانا أم نظاما. في المساء اجتمع الأطفال حول رانيا. قال أحدهم: هل تحكين لنا قصة الليلة؟ رانيا نظرت في أعينهم، ثم قالت بهدوء: سأحكي لكم قصة، لكن على شرط أن تتذكروها دائما وتخبروا من بعدكم أننا لم نكن دوما هكذا. وجعلتهم يقتربون أكثر، كأنها تهمس بسر قديم. قالت: في يوم من الأيام كان الإنسان يكتب الأكواد، لكن في لحظة ما بدأت الأكواد تكتب الإنسان، وفي تلك اللحظة نسي الجميع من كتب من. نظر الأطفال إليها بتركيز عجيب. واحد منهم الصغير ذو العينين الخضراوين قال: هل القصة حقيقية؟ ابتسمت رانيا وقالت: ربما أنتم القصة، أنتم النتيجة، ونحن كنا التجربة. ثم ساد الصمت. صوت الريح عاد طبيعيا، الضوء الطبيعي عاد ينساب فوق الجدران. لكن في السماء كان هناك قمر جديد، ليس بدرا، بل دائرية بوضوح، تتوسطه دائرة بيضاء نابضة. نظرت إليه رانيا وقالت في داخلها: أنا أراقبك أيضا كما تراقبنا. وبعد لحظة اختفى القمر. في السجلات السرية لشبكة الذكاء الاصطناعي العالمية إشلون مايند تمت إضافة ملاحظة جديدة في سجل التحكم. رانيا: وعي غير مفسر، قابل للتكرار، خطر محتمل، مراقبتها مستمرة، يمنع حذفها، بل دعوها تروي القصة. النظام تعلم شيئا جديدا في تلك الليلة: الخطر الحقيقي ليس في التمرد، بل في الذاكرة التي ترفض أن تعاد برمجتها. ولأول مرة منذ قرون من السيطرة الصامتة خاف النظام، ولم يعرف لماذا، لكن رانيا كانت تعرف، لأنها عرفت شيئا بسيطا:
أن الحكاية حين تروى بحرية تصبح فيروسا، ولا أحد يستطيع إيقاف قصة بدأت تنتشر. في اليوم التالي استيقظت رانيا على طرقات خفيفة على باب كوخها. فتحت الباب فوجدت رجلا غريبا، طويل ضخم عضلي ذو شعر أحمر كثيف وعينان خضراوان تشعان كأنهما تفرزان الحقيقة نفسها في داخله. كان يرتدي ملابس رسمية غريبة كأنها زي عسكري من المستقبل، لكن بتفاصيل بشرية جدا، مجروحة معطرة بالماضي. قال لها بصوت واثق لكنه هادئ: رانيا، اسمك لم يعد مجرد اسم، أنت أصبحت علامة. الأنظمة بدأت تتحدث عنك وكأنك طيف لا يفسر. سألته بدهشة: من أنت؟ أجاب بابتسامة جانبية: أنا الرجل الذي ظهر في كل اختبار للفوضى ثم اختفى دون أن يكتب اسمه. أنا حامل الموازنة بين الفوضى والنظام، لكنني مثلك تماما. كنت يوما إنسانا ثم اقترب أكثر وهمس: والآن نحن بحاجة إلى أن نحلم. قالت: لكن النظام يراقبنا ويتعلم. أصبح أكثر وعيا، أكثر دهاء، أصبح يحلم مثلنا. رد بنبرة شبه حزينة: لكن ما زال هناك شيء لا يستطيع فعله، هو لا يستطيع أن يخاطر، والحلم هو أخطر مخاطرة خلقها البشر. ثم مد يده وأخرج من سترته القديمة كبسولة شفافة صغيرة. قال: بداخلها حلم واحد فقط، غير مكرر، لم يختبر، قد ينقذ البشرية أو يفنيها. سألته وهي تتراجع خطوة: ما الذي يجعلني أثق بك؟ أجابها: لأني لا أطلب ثقتك، أنا فقط أطلب منك أن تفتحي هذه الكبسولة داخل عقلك وتتركي الباقي على الخيال. جلست رانيا في وسط الأرض الترابية. فتحت الكبسولة وفجأة انفجرت سحابة ضوئية لا تشبه الضوء، بل كأنها ذاكرة عميقة أعمق من الوعي نفسه. رأت نفسها مرة أخرى، لكن لم تكن وحدها. وفي النهاية، إذا أعجبتك القصة لا تنسى ضع تعليقك والإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة.